طبعا الواحد بعد الجواز انت بتكتشف مراتك وهي بتكتشفك لغايه بعد بقى فتره طويله، خلاص بقى حفظتوا بعض يعني. لكن فتره الخطوبه ما كانش فيه اي اختلاف ما بينك وما بينها؟ اختلاف طول الوقت. طول الوقت. بص إلى الآن. لو قلت لك عدد التليفونات لسه ما كانش لسه في موبايل. لا، ولا كان موبايل في لسه. ما كانش هو الموبايل 97 98. في ابيض واسود صح؟ لو قلت لك كم التليفونات بتاعه المكتب اللي غدا كسرتها يعني في المكتب هتتخض. كسر التليفون؟ لا، كنت كسر المكتب. اي مشكله تحصل تخش المكتبي تفتح المكتب، طبعا ما فيش حاجه اسمها سكرتيره ولا تخبط ولا بتاع. تمسك التليفون من على المكتب تكسره وتمشي. تليفون؟ لا، ما اكسرش حاجات غاليه. تليفون تكسره وتمشي. بس في بيتنا بقى بعد الجواز لا، يعني ده العاده دي بطلتها اول ما اتجوزت. ايوه، ما عشان دي تليفوناته هو دلوقتي تليفوناتك انت يعني. بس وتمشي. فوصلت بقى المرحله بعد فتره يعني جبت تليفونات لعبه؟ لا. تبقى عارفه هي كانت ساكنه في الهرم وانا مكتبي في العجوزه. فالسكرتيره بتاعتي والراجل المدير المالي بتاعي بيبقوا عارفين اول لما ازعق مع غدا في التليفون ان هي قدامها بالظبط نص ساعه اللي هو طريق شارع الهرم وتبقى عندي في المكتب، فيخشوا بالراحه كده يشيلوا التليفون. والله العظيم عارفين انها جايه. اكيد في مشكله، تكسر التليفون وتمشي. لا بس يعني عارف، هي يعني ممكن يبقى ده اذا كان عيب في شخصيتها، بس ده مع الوقت اكيد بيختلف. ده يعني انا بروح هي بتقول دلوقتي انها بطلت لا انا اول ما بكسر التليفون بروح اتصل بيه اقول له ها ايه الاخبار، ولا كأن حاجه حصلت. هو دايما ماسكها يقول لي فاكره تتصلي بيه على التليفون الثاني بقى. ما المكتب بقى مليان والله العظيم. اقول له ايه الاخبار، يقول لي ايه الاخبار كويس. يعني هيعمل ايه؟ والله ما ازعلش، يعني ازعل في لحظتها وخلاص. والله